السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الأعزاء، كيف الحال؟ أتمنى لكم دوام الصحة والعافية إن شاء الله. نكمل في درسنا هذا القسم الثاني من داخل المطبخ، وسنذكر أهم الأفعال المستخدمة في المطبخ، وهي add, bake, barbecue في البريطانية، barbecue في الأمريكية، barbecue، blend، boil، break، broil، carve في البريطانية، في الأمريكية carve، chop في البريطانية، chop في الأمريكية، clean، cook، crush، cut، dip، drain، flatten، fry، grate، grill، knead. كما نرى هنا حرف ال K silent. layer في البريطانية، في الأمريكية layer. mash، measure في البريطانية، في الأمريكية measure. melt، microwave. mince، mix، open، peel، pinch، poach في الأمريكية poach. pour في البريطانية، في الأمريكية pour. roast في البريطانية، في الأمريكية roast. roll. saute في البريطانية، في الأمريكية saute. scramble. serve في البريطانية، في الأمريكية serve. sift. simmer في البريطانية، في الأمريكية simmer. slice. spread. sprinkle. squeeze. stir في البريطانية، في الأمريكية stir. stir fry. taste. wash في البريطانية، في الأمريكية wash. whisk. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.